عسلامة، شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا ربي الكلكم تكونوا بألف خير وانتم تشوفوا في الفيديو متاع اليوم. مرحبا بالناس الجديدة الكل، نورتوا القناة. آه الفيديو متاع اليوم ان شاء الله باش يكون فلوج، باش نشارككم شنو عملت نهار كامل. الفلوج هذا المفروض يهبط لكم قبل بنهارين، لكن كنت بغيود اكزامانات، كان عندي هكا امتحانات وختصت شويه. دونك المونتاج خذي مني برشا وقت، كل مره نمنتج شويه ونقص، نمنتج ونقص، دونك خذي لي برشا وقت. مي ميو فو تاخ كو جامي، هبط لكم اليوم ان شاء الله يعجبكم. اذا كان عجبكم ما تنسيوش باش تحطوا جيم، واللي مش مشترك في القناه يشترك في القناه باش توصلوا كل حاجه جديده اني نهبطها. برغمي الحاجات اللي تخليني نعدي نهار كامل مرتاحه، ونحكي مرتاحة كوتي نفسية أكثر من جسدية، هي أني نقوم قبل الناس الكل. مهيش كل يوم تصير هي الحقيقة، لكن ديما نحاول أنه نقوم قبلهم حتى بدرجين وإلا 4 ساعة. يعني لو فات أني قمت غسلت وجهي، توضيت صليت قريت أورادي، سيبا نجم نواجه الدنيا توا واني ترانكيل هكا وبلوز موان شيخه. خير من انه نقوم على ضغط وستريس، طلبات منا ومنا، وديما نأجل الحاجات اللي متعلقة بيا. يعني معروف، يعني الأم ديما تعطي الأولوية لعائلتها وولادها وكل شيء، وهي تخمم في روحها آخر حاجة. دونك أنت كيف تقوم بكري وتعمل الحاجات اللي متعلقة بك أنت واللي تفرحك أنت الصباح من غير ضغط، اوتوماتيكمون باش تكون نفسيتك باهية، على خاطر معروف المود متاعك الصباح هو اللي باش يأثر على المود متاعك نهار كامل وعلى تصرفاتك تجاه المواقف. يعني كي يبدا المود نتاعك الصباح خايب، باش تعدي نهار كامل وانت على اعصابك، وحتى على حاجات التافهه باش تولي تتنرفز ويعني تعطي الحاجه اكثر من حجمها. وكي تبدا الصباح ديجا مودك باهي وقمت مرتاحه ويعني قمت هكا في عقلك وكل شيء، شربت قهوتك، يعني حتى كي تكون كاس قهوه شربته ترانكيل، باش تعدي نهار كامل وانت مرتاحه. نظرتك للحياة وللمواقف يعني باش تولي تعدي الحاجات اللي ما تستاهلش أكثر من حجمها، ماكش تعطيها أكثر من حجمها، وتولي يعني كيفاش يقولوها تعدي نهارك مرتاحة وكها. دونك الحاجة هذه ديما نحاول نعملها، حتى كيف نقوم قبل بدرجين الحقيقة تفرق معايا برشا كيفاش نعدي نهاري. كما شفتوا معايا توا في الفيديوهات اللي تعديو، قمت الصباح صليت، عملت أورادي، عملت السكين كير متاعي، حليت هكا شبابك الصباح، كان الطقس ياسر محلاه، مطر هكا تبخنس شويه وفما نسمه بارده، حليت شبابك هكا وقعدت هكاك على سجيتي، عملت اورادي في عقلي. من بعد قام والدي حضرت له الفطور متاعو، وحضرت تاني زيد اون باراليل القهوه متاعي، وقعدت حليت هكا التلفزه شويه. الحقيقه مانيش نتبع في حتى شيء، جوست نحلها ونس هكاك برا. حليت التلفزة، شربت قهوتي، فطرت ولدي، من بعد كيف قام راجلي كملت حضرت هكا برانش وعملت له هو زيادة قهوته. وقعدنا هكا كلينا مع بعضنا. انتر بارونتيز اني من الناس الصباح اللي ما تنجم تاكل حتى شيء، جوست نشرب قهوة ومن بعد كيف هكا نفيق وكل شيء نولي نقبل يعني اني ناكل. دونك قعدت فطرتني وراجلي، من بعد هو قصد ربي مشي للخدمة، ويني قمت باش نعمل دورة هكا خفيفة في الدار. ولميت هكا فيت في كل شيء وكهو. لهنا دخلت باش نعمل تشيز كيك كما تشوفوا معايا في الفيديو اللي تعدى. الحقيقة عندي برشا ما عملتش تشيز كيك، وجربتها بوصفة جديدة. تو نكتب لكم المقادير كان تحبوا في الديسكريبشن بوكس، وجات بنينه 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 على الاخر. طيبتها في الفور، قعدت تقريبا ساعه حسيلو طيب، وخليتها ترتاح لبرا. من بعد خرجت باش نقضي قضيه للدار. ناقصتني برشا حاجات في الدار، دونك خرجت باش نقضي. خذيت اللوازم تاعي الكل، ومن بعد رجعت للدار. رجعت قريب المغرب. هوني في السعودية سورتو في الشتاء النهار قصير برشا، جونغ 4:30 متاع العشية سبعة الدنيا تبدا تظلم. دونك لهنا اول ما روحت للدار ديجا سكرت الشبابك، حليت هكا لامبيت وكل شيء، وقبل حتى ما نفرغ القضيه متاعي باش نركب الفطور، فطور سلاش عشاء. دونك باش ياخذ معناتها باش يتسيب في ساعه بلوتو. لهنا عندي فيلي حوت، دونك باش نطيبه في الفور. حضرت الخلطة متاعي، زيت قارص، كمون، ملح، فلفل أكحل ومعدنوس، وملح،
عسيلو باش نخلطهم هكا مع بعضهم وباش ندهنهم على الفيليه متاعي. حطيته على بابي كويسون وزدته هكا شويه بصل، دهنته من الجهتين وحطيته في الفور 45 دقيقه. وباش نزيد نعمل معاه مقارونه، باش نعمل مقارونه بالخضره، يعني صوص طماط عاديه، ثوم، زيت، ثوم نقلي في الزيت، شويه رند، وحبق شايح. الحبق الشايح ما نستغنيش عليه في المقرونه، يعطي بنه مش عاديه. دونك دخلت الحبق ديجا كنت شايح فيه البرة، فوحتك بيه، حطيت الطماطم متاعي وخليت الصوص متاعي تتقلى. وبديت من بعد نفرغ في القضيه متاعي. هنا وني نفرغ في القضيه ولدي كان راقد قام، دونك حطيته في الكرسي متاعو وعطيته ياكل حاجه وين قعدت نتلهي بالتخميل هكا القضيه. وفي نفس الوقت هكا نظفت الفريجيدير شويه شويه، نحيت الزايد الكل، ولهنا باش نرجع ننظم كل حاجه في بلاصتها. ديما كي نبدا نقضي نحط البافل نتاعي بحذايا في الكوجينه، حتى كي تبدا التلفزه مثال يستعملوا فيها صغار ولا حاجه، البافل هذاك نتاعي اني نحط فيه يا اما قراني، يا اما اذكار، يا اما بودكاست، يا اما قصص انبياء. ديما هكا نحب نتونس ونحس معناتها نحب نستفيد بالحاجه اللي قاعده نسمع فيها. حاسيلو هوني كملت لميت الدنيا الكل باش نكمل نحضر التوبينغ متاع التشيز كيك. بالميلانج اللي حضرته معاكم عملي 2 تشيز كيك، واحد باش نعمله بالفريز وواحد بالشوكولا. التوبينغ هذايا حطيت فريز عليه سكر، خليته ياخذ غلوه، من بعد زدته ماء، حليت فيه مغرفه نشا، زدته سكر فاني، ومن بعد زدته شويه زبده. كيف حسيت هكا الصوص عقادت شويه وليت خرجته خليته يبرد شويه، وزدت قسيت فوقه كعبات فريز اخرين، مكسيت الميلانج الكل خليته يبرد، من بعد باش نصبه فوق التشيز كيك. والاخرى ذوبت عليها شوكولا مع زبده في الميكرووند ودهنت بها من الفوق. ولهنا كي بردت هكا شويه الصوص صبيتها فوق التشيز كيك متاعي، خليتهم يرتاحوا شويه، من بعد باش ندخلهم للفريجيدير. هنا زينت التشيز كيك بالشوكولا بكعبه هكا فيريرو روشيه وحطيتهم في الفريجيدير. هوني العشاء متاعي طاب ما شاء الله، كما تشوفوا الفيلي لونه محلاه وجاي بنين على الاخر وفاوح بالميلانج اللي عملته. والمقرونه متاعي طابت، وزدت عملت هكا شويه سلطه طماطم وبصل وشويه معدنوس. وكها هوني كمان العشاء باش نلم الكوجينه فيت في، حطيت الماعون متاعي الكل في لافيسيل باش خليها تخدم على روحها. هوني من القضيه اللي قضيتها حطيت جبت بلوتو لوبيا وحطيتها حطيتها في الماء، ولهنا باش نقسمها كما هكا وجبات في الساك دو كونجيلاسيون وباش نحطها في الكونجيلاتور متاعي. ولهنا زدت رتبت شويه حاجات في الكونجيلاتور، وكها هنا تكون في الفريجيدير متاعي كل مريقله وكل شيء نظيف ومرتب يعني. هوني باش نشارككم زيدا شويه من الحاجات اللي شريتها. ميلانو كانوا عاملين عروض ياسر تحفونه، كانكم في السعوديه يمشيو عملوا طله. خذيت زوز بوتات هذوما، واحد في النوار وواحد في البيج. بروفيتيو من العرض خاطر قريب يوفى. وخذيت واحد سبور كما هكا، تلمون خفيف ومرتاح، اونتيري ماكمش لابسين حتى شيء في ساقيكم. حاسيلو من بعد نهار طويل كيما هكا لازم دوش، دونك دوشت باش نبدل البيجاما متاعي، نعمل كريماتي وكل شيء، وباش نقعد لهنا نرتاح ونتفرج على حاجه في التلفزه. هذا هو الفيديو متاعي متاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. كان عجبكم تنسوش باش تحطوا جيم، تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نقولكم توا بسلامه ونشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. باي باي.